السلام عليكم خاوتي خواتاتي متتبعين صفحة بلعيد DZ. خاوتي، كما راكم تشوفوا اليوم راني عند العملاق مرسيدس. اليوم راح نجاوب على بعض الناس اللي سقساوني وقالوا لي: يا مبولحي، شحال راهي تسوى ال classe A à peu près عندكم ثم؟ معليش خويا، راح نشوفوا لك ال classe A بشحال راهي ساويه à peu près. بسم الله ما شاء الله، كاينه classe A كيما هكذاك، عاملك les jantes alliage تاعها كيفاش راهم دايرين خاوتي. Classe A 180 D، هذه في 180 D كيما تشوف l'état تاعها عند كراج مرسيدس، garantie، والعام 2021. هذيك l'état تاعها الله يبارك، عامل لك certifié كيما راكم تشوفوا هنا، الله يبارك، test approuvé. راكم تشوفوا les tests تاعها كلش، هاي لك ما شاء الله. هنايا l'intérieur تاعها كيما كتشوفوا، classe A معروف جديد هذايا. هاوليك l'extérieur تاعها كيفاش، ربي يبارك، صراحة روعة ما شاء الله. شحال دير يا مبولحي A 180 كيما هكذاك في 2021 garantie من عند كراج مرسيدس؟ هاي ليك à peu près. نروحو نشوفو ال prix تاعها بشحال راها ساوية. عندك les jantes alliage تاعها كيفاش دايرين، الله يبارك، par 18 ما شاء الله. ال prix تاعها يا سي مبولحي، ال prix تاعها كيما راكم تشوفوا هنا راها في ال diesel، boîte automatique، ماي 2021، عندها عام هكذاك الله يبارك اللي خرجت، ماشية 11000، 33000 اورو، 33000 اورو. كي تولي 33000 اورو يا مبولحي شحال طايحة بدراهمنا حنايا؟ نقول لك يطيح لك à peu près في واحد 660 مليون. هذه تاع خلص ارفد خاوتي، خلص ارفد. هذه زعما راها في l'occasion كيما كتشوفوا، ها هم اللي كانوا في كراج تاع مرسيدس لتحت في l'occasion. كاينه ال classe A هذه ثاني، ربي يبارك، هذه تباعت، هذه في ال A 200 زرقاء، la couleur تاعها حاله مليحة ربي يبارك. نوريها لكم برك باش تشوفوا la couleur ونروحوا نشوفوا classe A واحدة اخرى. هاي la couleur تاعها كيف تجي دايرة في ال A 200 ديازل. مرسيدس يخدموا بزاف سيارات ديازل، ناجح عندهم ديازل. خليكم على فيديو نروح نشوفوا سيارة مرسيدس واحدة أخرى. بسم الله، هذه classe A واحدة أخرى، classe A واحدة أخرى، الله يبارك ما شاء الله، روعة. ثاني l'état تاعها كيما راكم تشوفوا، l'année 2020، هذه 2020 خاوتي. كيما راكم تشوفوا دائما كي تشري من عند مرسيدس يعطوك certifié، الله يبارك ما شاء الله. هذه في ال A 200 خاوتي، هذه في ال A 200. هاي ليك ال A 200 كيفاش هاي مكتوبه، مطفيه الضوء، ما فهمتش علاش مطفيه الضوء، بصح معليش، normalement هاي تخرج لنا qualité d'image لاباس بها. هذه جاية في ال gris souris، سمعتني دوك تشعلهم عربية ولا واش السيده؟ الله غير تقول عربيه، سمعتني هضرت عليهم شعلتهم، الله يبارك. هاي ليك ال classe A 200، شحال راها ماشية يا سي مبولحي هذه؟ هاي ليك mois décembre 2020، ماشية 21000، في ال diesel، boîte automatique، 36500، 36490، 36500، نقدروا نقولوا 36500 خاوتي. رانا نهضروا على حوالي واحد 730 مليون à peu près هكذاك، رانا نهضروا على واحد 730 مليون. شوفوا الله يبارك différence ما بين ال A 180 وال A 200، malgré هابطة عليها ف l'année، malgré زايد عليها في kilométrage، بصح différence تاع دراهم مش لعبه، différence كبيره، différence كبيره. هذه كانت classe A في ال normal، وكاينه ثاني ال classe A خاوتي في ال A 45، هاي اللي قدامكم الله يبارك، ال A 45 خاوتي. شوفوا déjà غير اللمسات الله يبارك، A 45 quatre sorties d'échappement كيما راكم تشوفوا فيهم، الله يبارك، روعه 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 روعه، الله يبارك. Les jantes تاعها ماهمش normal ال A 45، الله يبارك. هاي ليك الجونطا تاعها كيفاش دايرة، ان شاء الله يبارك. La jante كيف دايرة، انا اول مرة نشوف la jante كيما هكذا قدامي صراحه، من هذا النوع، في هذا النوعية la jante فيها زوج. شغل هنا وهنا مفتوحة هكذاك، الله يبارك. اول مرة نشوف jante كيما هكذاك. هذه في ال A45 خاوتي. les sièges تاعها لداخل معروفين كيفاش يجوا دايرين خاوتي. نشوفوها كيفاش راهي دايرة مع بعض خاوتي، الله يبارك. Turbo 4MATIC، هذه A45، الله يبارك وحش. وحش الله يبارك. شحال دير يا مبولحي، شحال دير. شوف الله يبارك في l'essence، هذه حاجة باينة. 2020 ماشية 29000، 63000 اورو و400، 63490. رانا نهضروا على 1,260,000,000، رانا نهضروا على 1,260,000,000 هنايا خاوتي. صراحة وحش يا صاحبي، الله يبارك ما شاء الله. même هذه اللمسة l'avant تاعها، شوف calandre كيف داير، الله يبارك روعه. هذه كانت سيارة A45 خاوتي. خليكم مع la vidéo نروح نشوفوا سيارة واحدة أخرى في ال classe A دايما هكذاك باش تدي فكرة عامة على السيارات ال classe A شحال راهم دايرين. نروح نشوفوا هذه المرة واحدة شوية ancienne، نهبطوا شوية في l'année ونشوفوا شحال راهم يسواو عند كراج مرسيدس. ها هي ليك ال A، عاود رجعنا في ال classe A. هذه واش من classe؟ هذه classe A 250 version sport. ها هي ليك version sport، الله يبارك. واش من l'année؟ 2016 ماشي 64000، ب 32000 اورو يا خو، 32000 اورو، 32000 اورو. معناتها شوف ما يغركش جايتي l'année، l'état تاع السيارة هي اللي تحكم في كلش. هذه في 2016 اغلى حتى من هذيك اللي شفناها 2021. علاه خاوتي؟ الموتور ما يلعبش، الموتور ما يلعبش، الله يبارك. الموتور روعة ما شاء الله، الله يبارك. زينة ماهيش زينة، بصح واش نيمة بيناتنا كي نعود في لاسوام هذه نشري جديدة خير، كل واحد واش يشوفها. mais هذا في الطريق راه ما يزعقش، شحال راه فيها من chevaux هذه. ما مش كاتبين هنايا جديد شحال فيها A250 صراحة، ما مش كاتبين exact شحال فيها. ودخلوا للانترنت بعد شوفوا شحال فيها exact. كما شفتوا هذه الدورة تاعنا كانت في سيارات مرسيدس. نزيدو نروحو نشوفوا ال classe A الاخرى في la couleur بيضاء هذيك اللي من هي، ونتكلوا على ربي ان شاء الله. خليكم مع المنظر هذا الله يبارك. وهذه ال classe A اللي متوفرة الاخيرة اللي راه هنا عندهم الله يبارك في البيضاء، في البيضاء وش هي؟ في 180، في 180. هما عندهم ياك بلي chiffres خاوتي راكم تعرفوا، تلقاها هنايا واش تلقاها؟ تلقاها 180 ولا 200 ولا 220 ولا 250، يتبدل ال prix يطلع الموتور يقدر كلش. هذه راكم تشوفوا فيها 2020 ماشي 7000 كيلو، 29000 اورو، واحد 580 مليون à peu près. هذه مرسيدس classe A في 2020، ها هي اللي قدامكم خاوتي في البيضاء هكذاك باش تدي فكرة عامة على سيارات ال classe A بشحال راهم مساويين ربي يبارك. الله يبارك. هذه بيضاء، وهنايا عند مرسيدس تلقى l'état تاعهم جديدة. راهو نشوفوا الشكل تاعها الخارجي كيما تقدروا تشوفوا ال façade l'arrière تاعها، وهذه ال façade l'arrière تاعها الله يبارك. سيارة نقية صح، نقية ربي يبارك، جديدة. كي راه تتباع هكذاك بهذا l'état معناتها جديدة. خاوتي كيما شفتوا كانت هذه سيارات classe A مرسيدس على حساب الطلب تاعكم خاوتي، ضربت لكم طله خفيفة هاد مرسيدس من اجل ثاني باش نهنوا واحد الله يبارك وصانا، دار فينا ثقة ربي يبارك فيها ان شاء الله باش نشوفوا له السيارة، الله يحفظه ان شاء الله. راح نشوفوا له سيارته. هذا كان كراج مرسيدس خاوتي. تهلاو في رواحكم، ما تنساوش abonner la chaîne، واي حاجة تجي في خاطرك خويا اكتب في les commentaires، انا نروح نشوف لك السعر تاعها شحال راه ساوي. سلام.